السلام عليكم متابعين. اليوم جتنا الغسالة نوع تورشيبة بها مشكلة بالغسيل مالتها. هذا الصوت، هذا الجلي بوكس مالتها عطلان. طفي الكهرباء مالتها، تريد تفتحها تشلحها القبق منها، تفتح هذا البردة، هذا البردة مرات ما ينفتح وياكم، شوية دقة خفيفة، مو دقة قوية تكسر الحوض، دقة خفيفة راح يطلع وياك. تطلع الصينية هاي. احنا نفتحها يسرى يمنا، هاي طلع. بقى عندك هاي الجلي بوكس، تعال هنا شوي، تفتح هذا القبقة اللي بالظهر، اكو براغ جوا ما جاي هسه يبين شوية ظلمة، بي براغ جوا 4 وقايش، تفتح القايش وتركب. هاي بعد ما بدلنا الجلي بوكس مالتها صوتها صار ناعم وصارت قوية. هذا الصانع مالتي، هاي الجلي بوكس مالتها ذاك العطلان، يعني شغلات بسيطة كلش. بالإضافة للقايش هم مقطوع بدلناه، قايش مالته مقطوع.